بنات هاي غسلت الماش، شوفوا، وخليته على النار اسلكه. بنات هذا الماش سلكته، وهذا التمن انا منقعته غاسلته، وهذا مي عندي راح يفور، راح احط التمن. اشوفكم طريقة مالتي سهلة وحلوة يعني. هسه يفور التمن واسوي الماش وياه. هسه بنات هذا التمن مالتي استوى، راح اضيف عليه الماش واقلبه، يجوز هواي هذا الماش. طبعا هسه راح ابزله، اصفيه يعني من المي. بزل تبعه شلون تمن حبايه وحبايه يخبط. هسه راح اسوي له بصل وزيت، افرقع له واهدره. شوفوا بنات بزلته، شوفوا الجمال. وهنا أنا عندي زيت وبصل راح افرقع عليه وارجع اهدره من جديد. وهنا انا مسويه وياه تشريب دجاج، طبعا الشوربه وشغلات همين. بنات شوفوا الجمال، شوف شلون يخبل نثري ويجنن، وريحة البصل تخبل. اودي من عده للجوارين ثواب الامام. ان شاء الله يا رب بنات تنجح لكم الطريقه، ولا تنسوني بال like والاشتراك حبايب قلبي. bye bye. هسه بنات هذا التمن مالتي استوى، راح اضيف عليه الماش واقلبه، يجوز هواي هذا الماش. طبعا هسه راح ابزله، اصفيه يعني من المي. بزل تبعه شلون تمن حبايه وحبايه يخبط. هسه راح اسوي له بصل وزيت، افرقع له واهدره. بنات شوفوا الجمال، شوف شلون يخبل نثري ويجنن، وريحة البصل تخبل. اودي من عده للجوارين ثواب الامام. ان شاء الله يا رب بنات تنجح لكم الطريقه، ولا تنسوني بال like والاشتراك حبايب قلبي. bye bye.